دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني. وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هواني. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني. وغمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس، وجدوا في شراء الكفن. وقام من كان حب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني. وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا حرا أديبا أريبا عارفا فطني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حنطني. وأخرجوني من الدنيا فوا أسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلاحدني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسبل الدمع من عينيه أغرقني. فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوقي وفارقني. وقال هل عليه التربة واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني. وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني. من منكر ونكير ما أقول لهم، قد هلني أمرهم جدا فأفزعني. وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني. فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني مثق بالذنب مرتهني.